ما أهمية الفن بحياتنا؟ ويا ترى كيف بيكون وجودنا من غير الفن بشتى أنواعه؟ لشو الفن موجود؟ أسئلة انسألت كتير عبر التاريخ، وبيبقى تعريف الفن وأهميته نقاش مثير للجدل في الفلسفة المعاصرة. بخصوص موضوع مثل أهمية وجود الفن بتختلف الآراء وبتتعدد المفاهيم. بما إنه في كتير فلسفات عن أهمية الفن ووقتنا ما بيسمح نحكي عنهم كلهم، بهذا الفيديو رح نحكي عن أهم 4 مفاهيم بالنسبة إلنا. أولاً، الفن بيوثق التاريخ. الفن موجود من آلاف السنين وتطور كتير خلال التاريخ. بدايات الفن كانت من العصر الحجري الحديث المعروف أيضاً بالعصر النيوليثي. من خلال رسومات في كهوف اكتشفها علماء الآثار، عرفنا عن حياة الإنسان قبل أكثر من 10,000 سنة، كيف كان يصطاد وشو الأدوات اللي كان يستعملها، وكمان طبيعة حياته الاجتماعية. مثلاً، هاي الرسمة على جدار واحد من أكبر الكهوف بالعالم اسمه كهف المجورة، موجود ببلغاريا. هاي الرسمة بتمثل أشخاص عم يرقصوا احتفالاً بالصيد. منشوف صيادين وحيوانات مختلفة مثل الكلاب والعصافير، ورموز مثل الشمس والقمر. لما نقرأ كتب أو نتعمق بلوحات تاريخية، ندخل على عالم تاني غريب عن عالمنا يلي منعيشه اليوم. نتعلم عن الفترة الزمنية يلي ينتج فيها العمل الفني من خلال الأفكار والشخصيات والصور المطروحة فيه. سيمفونيات الموسيقي الألماني لودفيغ فان بيتهوفن، لوحات الفنان الفلسطيني إسماعيل شموط، مسرحيات الكاتب الإنجليزي ويليام شيكسبير، جميعها أعمال أيقونية بترجعنا لزمنها وحالته الاجتماعية والسياسية والدينية وأكتر. الفن بيحمل من الماضي أدلة عن الحياة بوقت معين من الزمن ليصبح توثيق للتاريخ من خلال أعين الفنانين وآرائهم. حتى الأوقات يلي عم نعيشها حالياً عم يتم توثيقها من قبل فنانين حول العالم، والأجيال القادمة رح يقدروا يشوفوا كيف تعاملنا مع وباء غير نمط حياتنا. ثانياً، الفن طريقة للتعبير عن النفس. الروائي الروسي ليو تولستوي بيقول إنه الفن طريقة للتواصل بين الناس لا تقل أهمية عن الكلام. في أوقات بيصعب علينا التعبير عن غضبنا أو حزننا أو فرحنا بالكلمات، ومنحس حالنا مخنوقين مو عارفين كيف نتعامل مع هاي المشاعر. لهالسبب بنلجأ لطرق لنحكي اللي بقلبنا وبالنا من خلال لحن أو رقصة. الغناء والرسم والموسيقى وغيرها كتير من أنواع الفن بتعطينا فرصة للتعبير عن مشاعرنا وأفكارنا الداخلية. من أهم الأمثلة على التعبير من خلال الفن هي الأعمال الفنية التي تصنف بالفن السياسي والاجتماعي. هذا الفن بيتناول مواضيع مثل حقوق الإنسان، الديمقراطية، الرأسمالية، الاقتصاد، الجندرية، الهجرة والبيئة وغيرها من القضايا. لما ينكسر حاجز اللغة، بيسهل توصيل مفهوم أو فكرة أو شعور من خلال عمل إبداعي، لأن الفن لغة عالمية. ومن هالنقطة ننتقل لثالث أهمية للفن، المشاعر والتعاطف مع الآخرين. الفن له تأثير إيجابي على الجسد والعقل، بيمنحنا شعور بالأمل والسعادة. في دراسات علمية بتثبت إنه عند تأمل عمل فني، دماغنا بيستعمل نفس الخلايا العصبية يلي الفنان استعملها لما كان عم ينشئ العمل الفني، وبالتالي دماغنا بيفتح مسارات عصبية جديدة تخلق حالة من الإلهام. كلنا كان عنا تجارب مع أعمال فنية حركت أحاسيسنا ولمست كياننا، سواء بشكل سلبي أو إيجابي. لكن نوع المشاعر حول قطعة فنية ممكن يختلف كلياً من شخص لآخر بحسب تاريخه وتجاربه الشخصية. لهيك 3 أشخاص ممكن يشوفوا ويفسروا نفس العمل ب3 آراء مختلفة. الشيء الحلو بالفن هو إنه بيخلينا نفهم إنه كل واحد فينا إله مكان بهالحياة، وإنه كلنا إلنا مشاعر وفكر ومسيرة بتميزنا عن غيرنا. هالشي بيذكرنا إنه نقدر اختلافات بعضنا ونحترم رأي الآخر حتى لو ما كنا منتفق معه. الفن بيخلينا نتعاطف مع أشخاص ممكن ما بنعرف أي شيء عن حياتهم، بس نقدر نفهم رسالتهم من خلال أغنية أو قصيدة أو منحوتة فنية. رابعاً، الفن بيغير منظورنا عن الحياة. بإمكان الفن تغيير طريقة تفكيرنا، بيقدر يتحدى الأوضاع الراهنة ويكسر الأفكار والتقاليد يلي عفى عليها الزمن. الفن بينظر للعالم بعين ناقدة وبيكشف المخفي، بيفتح آفاق، بيتجاوز المألوف وبيتطرق للأبعد من المقبول والمعروف.
بيتحدى وجهات النظر والأفكار المتعارف عليها، وبيسلط الضوء على القضايا المهمة اللي بيتم تهميشها أو إسكاتها من أجل المصالح السياسية أو الاقتصادية. الفن بيشهد على قوة الخيال البشري والقدرة الفريدة للإنسان على الحلم والتفكير بالأشياء، مش بس مثل ما هي، بل أيضاً كيف ممكن أو لازم تكون.